السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدت إليكم من جديد أحبابي في درس جديد وحلقة جديدة، وأعتذر دائما على الغياب، هناك ظروف. تعلم رسم المناظر الطبيعية بالفرشاة خطوة بخطوة، منظر جميل. في البداية غنبدأ نخطط باللون الأزرق وبفرشاة لسان الطير. غندير واحد الجبل في أعلى اللوحة، وتحت منه مباشرة جبل آخر. ولاحظوا هاد المساحة اللي غيشدوا هاد الجبال في مستوى خط الأفق، درتهم متوازيين وقريبين من بعض. لتحت غادي نحاول ندير واحد التلة ديال الحشائش والأعشاب على الجهة اليسرى، وكذلك نفس الطريقة بالنسبة للجهة اليمنى، إلا أنني غادي نغير الأبعاد ديال هاد المروج اللي كاينة والأشجار اللي على الجهة اليمنى. درت بيناتهم طريق كيف ما شفتوا. نبدا في التلوين مباشرة، لون ازرق وبنفسجي وابيض. لاحظوا درجة اللون، غادي نحاول دائما نمشي بدرجات نفس اللون، يعني نخفف، نضيف بنفسجي ونضيف الازرق والابيض. ومع البداية دائما دعوة الى الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك. وبالنسبة للاحباب الذين لم يشتركوا بعد، اشتركوا فضلا وليس امرا. ولاحظوا اللون الان كيفاش اتضح، لون خليط كيف ما قلت من البنفسجي والازرق والابيض. ما غاديش ندير اللون صافي ولون موحد، بل غادي نبدا نلعب بالالوان كيف ما شفتوا. نحاول دائما ندخل بعض الدرجات ديال اللون ونغير، لان الخلفيه ديال السماء اريدها بهذه الدرجه. الان درت الطلاء ديال السماء ديالي بكل سهوله. نبدا الان في توزيع السحب. لاحظوا اللون الابيض غنديرو خفيف، ما يبانش قوي، باش ندخلو مع اللون الازرق ويبان في خلفيه ضبابيه، تبان السحب في خلفيه ضبابيه كيف ما شفتوا بفرشاه الانجلو. غنحاول دائما ندير السحب مائله جهه اليمين، لاحظوا مترابطه بخطوط مبعثره كيف ما كتشوفوا. لاحظوا ما كنتكلفش في رسم السحب، كنحاول نوضع اللون ونلعب بالفرشاه عن اليمين واليسار بسهوله. وهذا التداخل كيعطي حتى اللون يعني مساحه فين يتوزع وما يبقاش عباره عن كتل كيف ما شفتوا. لاحظوا نحاول ندمجوا من الجوانب ديالو بالفرشاه. نضيف الان اللون الابيض في نواحي ديال السحب باش نبين بعض الاضاءات فقط وانعكاسات ضوئيه. لاحظوا ما نقويش اللون كما ترون تماما، باش يبقى اللون الابيض دائما دائب في اللون الازرق. وهذه المساله غادي تلاحظوها من بعد من غيكتمل المنظر. نوزع الان لون بنفسجي وازرق واسود. لاحظوا خفيف، كيبان خفيف باش ندعم الخلفيه ديال لون السماء بفرشاه الانجلو. لاحظوا العمليه. نحاول مره اخرى نعطي مساحه للون الابيض باش تدخل الالوان في بعضها البعض وتبان سحب ضبابيه كما قلت في الاول. لاحظوا هنا بدا كيتضح الامر ديال نوع السحب اللي كاينه في السماء. الان نبدا في التلوين ديال الجبال، لون بنفسجي وازرق كيف ما قلت دائما. ونحاول نقوي اللون هنا. الاضافه ديال اللون الابيض غتكون خفيفه باش يبقى اللون قوي، لانني كنخدم بالمركزات اللونيه كما اقول دائما، وما نمشيش باللون موحد. نفس الطريقه اللي درت في السماء غنديرها هنا في الجبال. نحاول نغير دائما طبقه اللون بالتركيبه ديال اللونين، يعني الازرق والبنفسجي والابيض. الابيض ما درتوش بقوه، خليت اللون قوي كيف ما شفتوا. ولاحظوا الجهه اليمنى قويه فيها اللون البنفسجي اكثر، الجهه اليمنى فيها اللون الازرق والبنفسجي مختلفين. لاحظوا. وهاد العمليه اللي درت عدم توحيد اللون تعمدتها باش يبانوا الجبال في خلفيه فيها انعكاس ضوئي قوي ابتداء من لون الظل. يعني الفراش ديال لون الجبال خاصو يبان ماشي بلون واحد. غتشوفوا علاش من بعد مني غندير الاضاءه. الان حاولوا تلاحظوا معايا غير توزيع اللون والطريقه ديال توزيع اللون. لتحت غنبدا درجه اخرى، نفس التركيبه ديال الالوان، اي الازرق والبنفسجي والابيض. هنا غنقوي الازرق. لاحظوا العمليه تغيرت وحتى اللون تغير. نحاول دائما بنفس التركيبه نلعب كما اقول دائما. غنمشي باللون موحد حتى الجهه اليمنى ونحاول نخففو وندير فيه تداخلات باش
كما قلت أحظى دائما بالانعكاسات الضوئية ابتداء من لون الظل. وكما قلت راه العملية ما غتبان حتى غنبدا نوزع في ألوان الإضاءة والتفاصيل ديال الجبال. لاحظوا اللون الآن كيفاش كنبدا نغير فيه ابتداء، ما نمشيش بلون موحد، لأنني دائما في عملية إدماج اللون كنضيف ونزيد ونقص على حسب طلب اللون. لاحظوا التوزيع غيكون بفرشاة الأنجلو دائما. ولاحظوا حتى طالع الفرشاة كنحاول نلعب بالفرشاة باش تعطيني حتى هي نوع ديال الضربات يبانوا في الكانفاس ويبانوا في اللوحة. الآن غتبدا العملية ديال توزيع الإضاءة. نفس اللون اللي درت في الجبال نضيف عليه الأبيض، لاحظوا، ونحاول حتى الأزرق نضيفه، والأبيض هنا ضفته بقوة. ولاحظوا اللون كيفاش تفتح وكيفاش غيبدا يعطيني في الانعكاس اللي كيميل لنفس اللون. بالتالي غنحظى بواحد الواقعية هنا في هاد الضربات وهاد الموتيف. نبدا بالدرجة الأولى ديال اللون. الآن غنضيف الأبيض باش نفتح اللون مرة أخرى، ونبدا نوزعو من الفوق ونعطي موتيف ونعطي تحديدات باش نبين الجبال ديالي الثلجية الرائعة تكون في الخلفية، غتدعم لي المنظر وتعطي واحد الجمال وقوة. لاحظوا مني ضفت اللون الأبيض بان أكثر، ولاحظوا مني كنعطي الإضاءة لشي تركيبة ديال الألوان كتبان من نفس العائلة ديال اللون وكتعطيني قوة وتعطيني جمال وتناسق لوني رائع. الآن غنضيف اللون الأبيض مرة أخرى لتحت باش نبين بعض المناطق مضيئة جدا. ولاحظوا عملية توزيع بالفرشاة وكيفاش كنحاول نتني الفرشاة باش تعطيني هاد لي موتيف. كيف ما كتشوفوا ضفت هنا اللون الأبيض لتحت في سفح الجبل باش يعطي إضاءة ويعطي انعكاسات ضوئية للجبال، وبدات كتتضح المعالم ديال الجبل كيف ما شفتوا. ننتقل الآن للجبل الثاني. غنوزع أولا لون أسود وأزرق وبنفسجي وأخضر. لاحظوا الدرجة ديال اللون اللي وزعته هنا باش ندير أشجار على هاد الجهة اليمنى. غنحاول ننوع من أشكال وأحجام الأشجار على هاد المنطقة، نحاول ندير أشجار كثيفة ومتداخلة غادا تغني ليا هاد المساحة ديال الجبل. هاد الجبل اللي خلفيته زرقاء غتغنيه بهاد الأشجار وستعطي غنى لوني في هاد المساحة. لاحظوا دائما التوزيع بنفس اللون، وكنحاول نغير اللون بإضافة الأسود والأخضر باش نقوي اللون، لأن الدرجة الأولى تقريبا كتعطي الإيحاء للجبل، والدرجة الثانية قوية فيها اللون أسود وأخضر. نحاول دائما نوزع بفرشاة الأنجلو خطوط مائلة، لاحظوا، ومتوازية، ونغني هذه المساحة. هذه كيف ما قلت راه فراش وغطاء لألوان الظل اللي غندير فيهم الأشجار. ثم نبدا نوزع الآن في اللون ديال الجبل بإضافة الأبيض. لون الجبل غنضيف عليه الأبيض ونبدا نوزع من الفوق باش ندير ثلوج دائما بفرشاة أنجلو أخرى رقيقة. ولاحظوا العملية ديال التوزيع، دائما كنشد الطرف ديال الفرشاة وكنحاول نجر باش نعطي موتيف خفيف، ما نضغطش على الفرشاة. هذه العملية باش تعطيني دائما تحديدات يعني واقعية متداخلة. وكيف ما شفتوا راني كنوزع في القمة ديال الجبل بهذا اللون. لتحت غادي نحاول نغير اللون، ولكن حتى نبين الثلوج ونبين اللون الأبيض ونعزل الجبال على بعضها البعض تبان جبال مثلجة. لاحظوا الآن اللون الأبيض باش نعزل طرف هذا الجبل، القمة ديالو تبان معزولة، ما يبقاش الألوان متداخلة. ومن بعد غنبدا نوزع في ألوان أخرى. لاحظوا اللون الأبيض كيفاش كيعزل ويبين الثلوج في القمة ديال الجبال. ثم غنضيف على نفس الطبقة اللي كنت خدام بها اللون البنفسجي ونوزعه لتحت باش نعطي تحديدات وتبان تحديدات يعني في هاد الخلفية ديال الألوان. لاحظوا بنفس الطريقة دائما الجر بالفرشاة المسطحة، نخفف اللون وندير إضاءات خفيفة على الجوانب. لاحظوا عطاتني موتيف رائع كيبان واقعي بشكل كبير بضربات خفيفة كيف ما شفتوا. نحاول ندخل بها في المساحة اللي درت فيها الأشجار وزعت فيها الغابات بضربات خفيفة باش يبان يعني الاسترسال ديال الجبال وتبان نفس الطبقة ديال اللون والتحديدات. الآن غنبدا نوزع في اللون الأخضر، نبدا نديرو في المساحة اللي درت فيها
لون اخضر واسود وازرق وبنفسجي. نبدا ندير في اللون الاخضر ونغير من الطبقه الجهه اليسرى. دائما نحاول نعطيها هذه المساحه ديال الاضاءه باش تبان، لان الوضعيه ديال الاشجار هنا باينه، يعني عاطي وجهها للشمس كما يقال. ثم نضيف اللون الابيض والاصفر ونعطي درجه ثانيه للاضاءه. نبدا نوزع دائما في المساحه اللي درت فيها اللون الاول بفرشاه الانجلو دائما. ولاحظوا كيفاش كنوزع، ولاحظوا حتى الاشجار كيفاش انسجمت مع الجبال وعطات منظر رائع، لان نفس العائله ديال الالوان دخلت فيها غير اللون الاسود والاخضر باش بانت، لذلك انسجمت مع الخلفيه ديال الجبال. نحاول نغني هذه المساحه باللون ابيض واصفر واخضر، نعطي اضاءه قويه على الجوانب باش تبان هاد الالوان في مستوى الاضاءه اللي كاينه في الجبال، دائما بنفس الضربات وبنفس الفرش اللي كنخدم بها باش نعطي الاضاءه ديالي بشكل رائع. لاحظوا، ودائما على الجهه اليسرى. الجهه اليمنى نحاول بعض المناطق نخلي فيها نفس اللون، وبعض الاشجار ندير فيها لون اخضر غامق شيئا ما باش يبان الانعكاس. دائما هاد التوزيع ديال الانعكاس الضوئي نحاول نحترمه في كل جزئيه في اللوحه باش تخرج لي اللوحه واقعيه كيف ما كتشوفوا. دائما اي ضربه غنحاول نحسب ليها الف حساب باش نوضعها، لان التناسق اللوني ووضعيه الالوان في المنظر كتلعب دور في الواقعيه ديال اللوحه. نحاول نوزع لتحت كذلك اضاءات مختلفه فيها الاصفر والاخضر والابيض، نوزعها بشكل معقلا تبقى على المساحه اللي على الجهه اليسرى. تبقى دائما يبقى الجزء الاسفل غامق شيئا ما، وتبقى فيه شويه الالوان مظلمه باش تنسجم ليا تركيبه الالوان في المنظر الطبيعي ويبان الاضاءه، تبان الاضاءه. الان غنوزع اللون الاخضر في مقدمه الصوره. الى لاحظتوا راه اللوحه مقسمه عندي ثلاثه الاجزاء. الجزء الاول هو هذه المقدمه اللي كنرسم فيها، الجزء الثاني هو الجبل اللي فيه الاشجار، والجزء الثالث هو الجبل اللي في الخلفيه. لذلك نحاول دائما نقسم المنظر ديالي باش يسهل عليا وتسهل عليا العمليه ديال الرسم. خففت هنا اللون الاخضر باضافه الاصفر. لاحظوا الطبقه الاولى والطبقه الثانيه. الطبقه الاولى معرضه للظل، الطبقه الثانيه معرضه للضوء، لذلك كنبني الوان الظل بهذه الكيفيه. غنديرها بنفس الطريقه هنا كيف ما كتشوف. هذا الجزء اللي على اقصى اليمين غندير ليه نفس الطريقه، غادي نوزع لون الظل اخضر مع اسود، والجزء اللي بقى غنضيف ليه اللون الاصفر يبقى خفيف. لاحظوا الان كيفاش بنيت الالوان ديال الظل. ثم غنوزع اللون ديال الطريق هنا اللي بقات الجزء، عفوا غادي نبدا اولا نوزع في الظل اللي بقى ليا في الاشجار باللون اخضر واسود. ولاحظوا الطبقه ديال اللون غيرتها باش ندير انعكاسات ديال الظل كذلك وما يبانش المنظر لون واحد. ضروري الانعكاسات الضوئيه هي اللي كتعطيني ديك الصبغه الواقعيه على اي منظر كيف ما كتشوفوا، باش نحتفظ ونحترم القوانين المعمول بها في الظل والضوء. الان بنفسجي واسود وابيض غنوزع به هاد المساحه اللي بقات فارغه، غندير فيها طريق. نحاول نخفف لان هذا اللون قوي شيئا ما، غنخفف نضيف الابيض ونخففه نوزعه بالطبقه الاولى ديال اللون. نحاول بفرشاه الانجلو المساحه كلها اللي بقات فارغه نوزع فيها هذا اللون كفراش. من بعد غتجي العمليات الاخرى. ولاحظوا عمليه التوزيع ممكن نستعمل فرشات اخرى غتساعدني اكبر، ولكن دائما كنحاول نسهل عليكم اي عمليه كتشوفوها. هاد الفرشات يكفي لانها فرشاه تليق بهذه المساحه. وعلى فكره المساحه ديال الكنفاس ديالي 55 سنتيمتر على 34 سنتيمتر، مساحه مثاليه في الرسم لكل احبابي الذين يجدون صعوبه في تحديد مقاييس هاد الكانفاس وهاد اللوحات. درجه ديال اللون رائعه كيف ما كتشوفوا. نحاول نخففها في هاد المساحه اللي بقات باش نعطي انعكاس ضوئي في هاد المساحه. بطبيعه الحال راه غيكون ظل ورا هاد
الفراش اللي كندير فيه الان غيكون ظل وغتكون انعكاسات وتكون موتيف اخر. الان غادي نبدا في توزيع الاشجار والحشائش بفرشه الانجولو. غندير الان بعض الحشائش والشجيرات فوق هاد التله اللي على اقصى اليسار اللي درت في الاول. ولاحظوا العمليه ديال التوزيع باللون الاسود والاخضر. كذلك غنرسم شجره في الخلفيه ديال هاد التله. لاحظوا غتكون حتى هي خلفيه للشجره غتكون كبيره هنا. لاحظوا الضربات ديال فرشه الانجولو. شوفوا المستوى ديال الشجره والحجم ديالها بالمقارنه مع الحشائش والشجيره اللي الفوق. شوفوا الشكل كذلك. حاولوا ما امكن تنتبهوا لهذه المسائل. غندير جذوع باللون الاسود. اللون الاسود ضفت ليه البنفسجي خفيف. جذوع رقيقه غندخلها في الشجيره الاولى والشجره الثانيه اللي غتكون خلفيه. نحاول ندير جذوع من التحت على مستوى هاد التله الخضراء اللي كتشوفوا ونطلع بالجذوع الفوق. غادا تبان كخلفيه ولكن بعد ما ندير الشجره غادا تبان صغيره جدا. الان غنبدا نرسم في الشجره اللي غتكون مال اليه هذا المنظر وغتخفي لي حتى المعالم ديال الجبال لان هذه ضروري خصني ندير هذه الشجره باش تعطي لي المنظر اكتمال وجماليه وواقعيه. شوفوا الجذوع ورسم الجذوع باللون الاسود والبنفسجي. نحاول نفرع جذوع رقيقه من الجوانب. غنغني بها هاد الجذوع ديال الشجره رقيقه تكون من الجوانب فروع ديال الجذوع. نحاول نداخلها لان هاد النوع ديال الشجره كيكون بجذوع متداخله في هاد الشكل. ثم نبدا الان في توزيع اوراق الشجره لون اسود وبنفسجي. لاحظوا اللون اسود وبنفسجي مع شيء من الاخضر. لون اخضر ضروري لان الشجره ضروري لها خلفيه خضراء وكيبان لي الانعكاس ديالها اخضر ولكن في نكهه البنفسجي والاسود. شوفوا طلع هاد الاوراق وكيفاش وزعت الاوراق بفرشه الانجولو. نحاول نوزع لتحت كذلك نخلي واحد المساحه بيناتهم باش تبان الشجره متنوعه الشكل. ونبدا في توزيع هاد اللون حتى نعمم الشكل العام ديال الشجره. الان غادي نبدا نفيني في الجذوع ونزيد جذوع رقيقه اخرى متفرعه من الجذوع باش نبين الجذوع غنيه هنا متشعبه بنفس اللون يعني الاسود اللي كما قلت ضفت لي اللون البنفسجي باش يبان من نفس عائله الالوان اللي غندير في الاضاءه بفرشه لسان الطير. لاحظوا فرشه لسان الطير وتوزيع الجذوع. ثم ندير الان الاضاءه لهذا التلال الخضراء اللي كاين على الجوانب باللون اصفر واخضر. شوفوا اللون البيستاش كيفاش غيبدا يبين لي الاضاءه في هذا التلال المعشوشه باللون الاخضر. لون اصفر واخضر طبيعه الحال ضفت اللون الابيض باش يتغير لون الاخضر ويبان بلون فستقي كيف ما كتشوفوا. نوزع هذه الاضاءه من الفوق تبقى لي الظلال لتحت. وكذلك الجهه اللي على اقصى اليمين فيها اللون اصفر نوزع عليها هذا اللون كذلك باش تبان لي الاضاءه ويبان لون الظل. الخط اللي قاطع الحدود ديال الطريق كذلك نبين فيه حشائش ومروج بهذا اللون نعطيه اضاءه ويبقى يبان واحد الجزء منه مظلم كيف ما كتشوفوا باش تبان الاضاءه بوحدها ويبان الظل بوحده. نمشي للمساحه اللي فيها لون الظل نوزع فيها لون اخضر بطبقه اخرى يعني ماشي فستقي من نفس العائله ديال اللون. كنضيف ليه غير الاصفر شيئا ما باش تبان كل طبقه عندها لون ديال الضوء خاص بها ونحترم فيها لون الظل يبقى يبان. ولاحظوا الان مني وزعت التوزيعات كيفاش بانت التشكيله ديال الالوان. الان غنضيف اللون الابيض كذلك ونديرو على راس التله باش تبان الاضاءه في الجزء الاعلى من التلال كذلك على الجهه اليمنى. لاحظوا كيفاش كتبان الانعكاسات الضوئيه في التلال. ونوزع الان نفس الطبقه على المساحه كلها اللي فيها ظل وضوء. لاحظوا اللون ديال الاضاءه كيفاش عطى لهذا المنظر ديال التلال منظر رائع وبانت التلال بنكهه رائعه. الان غنجيب اللون البنفسجي والقرمزي. القرمزي خليط من اللون الاحمر والبنفسجي غنخلطهم مع البنفسجي وندير طبقه اولى من الاضاءه في الشجره بفرشه الانجولو. لاحظوا غنبدا نضرب من الفوق نخلي مساحه للون الظل تحت باش تبان الاضاءه من الفوق معزوله. وكذلك الاوراق لتحت غندير لهم نفس اللون
غنوزعو كلون اول. من بعد الان هنا على الجهه اليمنى درت البنفسجي فقط، ما ضفتش لي القرمزي. ولاحظوا الاختلاف بين الالوان، بين اللون الاول واللون الثاني. ضروري نحاول ننوع من الالوان باش تبان الشجره غنيه. ولا اتفقتوا معايا؟ هاد الشجره كان مهم انني نديرها لانها اعطات لي المنظر جمال وواقعيه رائعه. الان غادي نخفف اللون باضافه القرمزي والاحمر والابيض. غنديروا طبقه اخرى غتعطي الاضاءه من الفوق. ولاحظوا كيفاش غتبان هاد الالوان، كيفاش غتنسجم، وكيفاش غتعطي لون اخر للمنظر واتجاه اخر للالوان في المنظر الطبيعي ديالي. شوفوا الضربات ديال الاضاءه. وبامكاني نضيف اللون الابيض على نفس الطبقه ونوزع، ولكن ندير لونين فقط. دائما كنخفف عليكم وكنعطيكم المفيد فقط. بامكانكم ديروا طبقتين ديال اللون كيف ما شفتوا الان. انا نقدر ندير اللون الابيض، نتوما الا بغيتوا ديروه ديروا، لان الاضاءه لا حدود لها. كيف ما قلت الحد ديال الاضاءه هو اللون الابيض. الان غنبدا نوزع في اللون ازرق وبنفسجي واسود كظل لهذا الاشجار على الطريق. شوفوا كيفاش الخطوط غنبدا نوزع فيها خطوط متشابكه متداخله في الارض، غتبين لي شكل الاشجار في الارضيه في الطريق، وانسجمت حتى مع اللون ديال الارضيه. هذه المساحه اللي في مقدمه الصوره غنملأها بهذا اللون. ولكن شوفوا الطريقه ديال توزيع اللون، ما غاديش نديروا طبقه واحده، غنحاول نداخل اللون باش نبينوا ظل، يبان ظل كيف ما شفتوا. ثم ندير ما تبقى من الخطوط ديال الظل على الجوانب، نخلي المساحه ديال الضوء في الطريق باينه. وبامكاني مره اخرى نضيف اللون الابيض على البنفسجي باش ندير ضوء خفيف. ولكن دائما كما اقول باش نبقاش نتقل عليكم في العمليات وفي الخدمه وتلقاو الصعوبه، نعطيكم السهل الجميل اللي في متناولكم. على الجوانب غندير لون اسود وبنفسجي باش نعطي ظل. ثم نوزع جذوع غتكون كسياج في الطريق. لاحظوا العمليه ديال توزيع الجذوع باللون الاسود وطريقه التوزيع بالابعاد. بطبيعه الحال راني درت المقياس ديالي بالعين فقط، ما درتش خطوط نحدد بها وهميه، درتها بالعين فقط باش ندير هاد الجذوع كسياج في الطريق. غتكون هي تقريبا اخر عمليه في هذا المنظر الطبيعي. نوزعها حتى الحدود ديال هذا الطريق. لاحظوا كيفاش وزعتها، ولاحظوا عمليه توزيع الابعاد ديال الجذوع. الجذوع الاولى اخشاب اعواد غتكون سياج هنا، الجذوع الاولى غليظه وكبيره الحجم ديالها، والثانيه غدا وكتصغر حتى الاخر ديال الطريق كيف ما كتشوفوا. ثم نوزع السياج بخطوط، لاحظوا متوازيات، خطوط متوازيه غتمشي من المقدمه الى الاخير. ندير اضاءه وننهي المنظر الطبيعي ديالي بهذه العمليه. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذا المنظر. ما تنسوش دائما اشتراك في القناه، والاخوان اللي باقي ما اشتركوش في القناه المرجو اشتراك في القناه والضغط على زر اللايك. استودعكم الله، الى لقاء اخر. السلام عليكم ورحمه الله.